بهذا الفيديو رح نحكي قصة ملهمة لشخص قدر من خلال التخيل بأنه يخلق حدث جديد بطريقة مفاجئة ومدهشة. مؤلف الكتاب الدكتور جو ديسبنزا بيحكي لنا قصة من تجربته الشخصية، الهدف منها هو عرض نموذج عملي لإنسان قدر من خلال تطبيق المعارف اللي ذكرناها بالفيديوهات السابقة بأنه يخلق حدث مفاجئ بحياته. القصة بتوضح مدى قوة وفعالية الاتصال مع الذكاء الأعظم لجعل التغيير جزء لا يتجزأ من حياتك. المؤلف بيقول بأنه كان يعلم أولاده من هن وصغار على تقنيات التأمل اللي رح نشرحها بالجزء الثالث من الكتاب، ونتيجة الممارسة المتكررة لهالتقنيات كانوا يعيشوا مغامرات رائعة. أولاده صار عندهم يقين بأنه بيملكوا القدرة على خلق الأحداث المادية اللي بيرغبوا بتجربتها من دون ما يتدخل الأب أو يساعد بتحقيق النتيجة. يعني بإمكان الأولاد بأنهم يخلقوا الحقيقة المادية باستخدام عقولهم بواسطة التواصل مع الفضاء الكمي. بالوقت اللي حكى لنا المؤلف القصة كان عمر بنته 20 سنة وبتدرس فنون جميلة. خلال الربيع سأل أبوها شو مخططة تعملي بهذا الصيف. قالت له حابة أشتغل بإيطاليا، أتعلم وجرب شغلات جديدة، بدي زور 6 مدن إيطالية على الأقل، وأقضي أسبوع بفلورنس لأنه عندي فيها أصدقاء. البنت حابة تشتغل بإيطاليا خلال الأسابيع الست الأولى من الصيف، بعدين تقضي بقية العطلة بالبيت. أبوها مدحها لأنه عندها خطة دقيقة وتصور واضح للشيء اللي بدها إياه، وذكرها بأنه الذكاء الكوني عم يراقب أفكارها وبإمكانه أنه يرتب لها الأحداث مع العطلة الصيفية اللي بتحلم فيها. يعني هي كانت عم تهتم بالجواب على سؤال ماذا، والذكاء الكوني رح يتعامل مع سؤال كيف. البنت خبيرة بممارسة التأمل من الطفولة، لذلك أبوها ذكرها بأنه ما بيكفي بس يكون عندك خطة للشيء اللي بدك تعمليه كل يوم، مين الأشخاص اللي رح تقابليهم، شو الأحداث اللي رح تعيشيها وشو الأماكن اللي رح تزوريها، وإنما مهم أيضا إنك تعيشي نفس الشعور لو عملتي هالتجارب. شرحت بفيديو سابق كيف إنه الفكرة لوحدها غير قادرة على إرسال إشارة قوية للفضاء الكمي، وإنما الإشارة القوية بحاجة للتفكير والشعور بنفس الوقت. طلب منها تحتفظ برؤية واضحة بدماغها لحد ما تصير حقيقية وتتحول فيها الفكرة لتجربة، يعني للمرحلة اللي بتتشابك فيها الخلايا العصبونية بدماغها كأنها عايشة التجربة بالفعل. ما بكفي تنتهي من التأمل وهي نفس البنت اللي بتحلم إنها تروح على إيطاليا، ولكن المفروض إنها تتحول لشخص عاش التجربة بالفعل وقضى نصف فترة الصيف بإيطاليا. قالت إنه ما في مشكلة، خاصة إنها عاشت تجربة مشابهة من قبل لما حبت إنها تعمل تسوق بميزانية غير محدودة. تجربة التسوق حكى عنها المؤلف بفيديو رح أحط لكم رابطه بالوصف. She's 15 years old, so you can imagine, and she said, I want an unlimited shopping spree. بعدين قال لبنته بأنه ما بيصير تنتهي من عملية الخلق العقلي لهالتجربة وانت نفس الشخص اللي لسه ما بلش بالتجربة، يعني لازم تنتهي من التجربة كبنت عاشت أحلى صيف بحياتها. البنت تذكرت بأنها لازم تنتقل كل يوم لحالة جديدة من الوجود، وبعد كل تجربة تأملية لازم تقضي يومها بمزاج مرتفع من الامتنان الناتج عن هالتجربة. بعد كم أسبوع البنت اتصلت بأبوها وقالت له أنه صار فيني روح على إيطاليا بنفقات أقل، يعني التكلفة نزلت من $7000 ل $4000، فبتقدر تدفع لي هالمبلغ؟ جو ديسبنزا بيقول بأنه أنا مالي شخص غير داعم لأولادي، بس هذا الخبر ما كان صادم لبنتي بشكل كافي. وأنا ذكرت بفيديو سابق بأنه الاستجابة الكمومية لازم تكون استجابة مفاجئة ومدهشة، يعني بنقدر نقول أنه البنت كانت عم تحاول تتحكم بالنتائج بدل ما تسمح للفضاء الكمي بأنه ينظم لها الأحداث بالطريقة اللي بتناسبها. قال لها أبوها خليكي عم تعيشي هالرحلة بخيالك، وحاولي إنك تفكري وتحكي وتشعري وتحلمي باللغة الإيطالية لحد ما تضيعي بهالتجربة. بعد كم أسبوع اتصلت البنت بأبوها وكان صوتها مختلف هالمرة. قالت إنها كانت بمكتبة الجامعة عم تحكي مع أستاذة بالإيطالي واثنيناتهم بيحكوا إيطالي بطلاقة. بنهاية الحديث قال لها الأستاذ تذكرت شغلة مهمة، أحد زملائي بإيطاليا بيحتاج لشخص متقن للغة الإيطالية لتدريس المستوى الأول والثاني لبعض الطلاب الأمريكيين اللي رح يدرسوا بإيطاليا هذا الصيف، وحابين إنه نعينك بهذا المنصب. المدهش أكثر البنت رح تاخد أجر بيغطي كل نفقاتها، ورح تكون متواجدة ب6 مدن مختلفة بإيطاليا لمدة 6 أسابيع، والأسبوع الأخير رح تقضيه بفلورنس مثل ما خططت. البنت قدرت من خلال التخيل إنها تخلق وظيفة أحلامها وتحول أفكارها لواقع مادي، وبدل ما تتبع الأسلوب التقليدي للوصول لهدفها من خلال بذل مجهود كبير وصرف طاقة كبيرة بالبحث عن العروض المناسبة بالإنترنت أو من خلال ملاحقة دكاترة الجامعة وما إلى ذلك، يعني بدل ما تتبع أسلوب السبب والنتيجة الخاص بنيوتن من خلال التحكم بالواقع الخارجي، اتبعت النموذج الكمي من خلال إحداث تغيير كبير بالعالم الداخلي لتشوف نتائج مجهودها بالعالم الخارجي. بما أنه البنت مثل أي شخص تاني مرتبطة كهرومغناطيسيا
مغناطيسيا بالحدث المستقبلي اللي بتتمناه، انجذب جسمها لهذا الحدث. قدر الحدث انه يكتشفها بحالتها الوجودية الجديدة. النتيجة كانت مدهشة وظهرت بكيفية ما قدرت تتوقعها نهائيا، وما تركت اي مجال للشك بانها نتيجة لجهودها الداخلية. تخيل معي شو في فرص عم تستنى انها تكتشفك بنفس الطريقة. اسأل حالك بشكل متكرر، مين انا بهي اللحظة وبكل لحظة؟ هل وجودي بهي الحالة وبهي الطريقة رح يجذب لإلي الشيء اللي بتمناه؟ هل بإمكاني بأنه غير حياتي بهي الحالة؟ وهل يمكن بأني أعيش مصير جديد لما أمتلك عقل جديد؟ قدرنا من خلال الفصل الأول إنه ننتقل من فكرة قديمة بتقول بأنه العقل والمادة منفصلين لفكرة جديدة بتقول إنه في ترابط وثيق بين العقل والمادة. العقل هو مادة والمادة هي عقل. لذلك بكل الأوقات الماضية اللي حاولت فيها إنك تغير حياتك كان تفكيرك محدود. من المحتمل إنك كنت بتعتقد إنه ظروفك الخارجية هي اللي لازم تتغير. على سبيل المثال كنت تقول لحالك بأنه لو كان ظروفي أحسن من هيك كنت قدرت أخسر وزني وبالتالي رح كون سعيد. إذا كنت رح صير. السبب والنتيجة. ولكن تبين معك من خلال الفيديوهات السابقة بأنه بإمكانك أنه تغير عقلك، أفكارك، مشاعرك، حالتك الوجودية بمعزل عن الشرط الزماني والمكاني. بإمكانك أنك تتغير مسبقا وتشوف آثار التغييرات الداخلية بعالمك الخارجي. من أكثر الشغلات اللي غيرت حياتك كتار هو الفهم العميق بأنه تغيير الأفكار واكتساب تجارب جديدة والاستماع لوجهات نظر مختلفة هي الطرق العملية للتخلص من عادة أنه يكون الشخص هو نفسه. لما تتغلب على حواسك وتفهم أنك غير مقيد بماضيك وتعيش حياة أعظم من بيئتك وجسدك ووقتك، فكل شيء بيصير ممكن وما بيعود في شيء اسمه مستحيل. الذكاء الكوني المسؤول عن تحريك كل الأشياء رح يفاجئك ويسعدك. هو ما بده شيء أكثر من تزويدك بإمكانية الوصول لكل شيء بدك إياه. باختصار لما تغير عقلك تتغير حياتك. وهيك بنكون أنهينا شرح الفصل الأول من الكتاب. كل الفيديوهات المتعلقة بهذا الفصل متواجدة بقائمة التشغيل، رح أحط لكم رابطة بالوصف. أما الفيديوهات اللي توسعت فيها بشرح التجارب العلمية رح أحط لكم إياها بقائمة تشغيل تانية. بالفيديو القادم رح بلش بشرح الفصل الثاني من الكتاب. بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.